محاولات للنادي الاهلي. هذا دي سيلفا، بينيه جميله يا ولد يا ولد يا ولد على الباص يا جماعه. ايه الدلع بدا، اوبا ايه الدلع ده، ايه الجمال ده، ايه المتعه دي، مش ممكن مش ممكن مش ممكن. شيرين قناوي، شيرين قناوي ورايح له مانويل بالاحضان مانويل جديد وشيرين قناوي. يخرب عقلك يا ولد، يخرب عقلك يا ولد، بالاحضان يا بلدنا يا حلوه، بالاحضان بالاحضان يا بلدنا يا حلوه بالاحضان. ايه ده، ايه ده يا جماعه، ايه ده يا جماعه، مش ممكن مش ممكن مش ممكن. 6 اهداف، وهذا الجمهور، وتحيه شديد ناوي للجمهور.